رابح الكامل. لا رابح. ايوه. ما تمسخرش بينا انت. ايه ما أنا نفرح بجاري اليوم. Champion لا، هذا اللي ما يفرحش، هذا ما نحبوش يفرح، هذا ما يحبش وليد حومته يربح. نفرح بجاري اليوم يا هذه اما. غير ما تصدقش فيها. ما صدقش. هذه غير ما تصدقش فيها، خاطر هذا عنده هنا. كل الصداقة هذيك مركلي فيها. تقوموا عاودوا. كل مولاها شبعان. عاود صدق له. صدق ما ذكر. قال له اسمع يا خويا حافظ وشد راماتك بالك، قتلوا لك خمسة جنود وزادوا لك بالعماله. قال له لما بعثوا لي نمشي وعملت الرمبة على كرشي، سلموا لي على اليمه وكثروا لي على العرشي. إننا فتية لا تنا في العمل وإنا إمة كلها عمل، جتنا مشراك أحلى ما فيها مرة. حد اثنين علوالنا تضحية شعارنا، جزائر غاياتنا يحيي الوطن شبع البطل. روح ديمي ماما، روح يا اللي ما فيك. قل لي متى. ما ديمونديتوش مليح. الله خلينا يدير لي جوج. وانت تدور له على ثلاثه. ما ندورش، ويدير لي هو هكذا كي ندوموندي. بصح ما يجيش هذا. هو يخبي ولا غير يخبي. ولا ما يدورلكش على زوج. لا خاطي دوكا ما يدير والو، هو والو هكذا. اللي كنت نروح ندوموندي الحسب ونسب انا درك. زيد هذاك. ها هذيك نتعلموا نلعبوا معاهم خلاص. ما كان والو اليوم، كان والو. عيان عيان، ما يلعبش مليح، ما يلعبش مليح، يعني يعرف اللعبة هو هذا قاعد بين انت ما يقدرش يلعب معايا. يا هم الربيب من الربيب من الربيب على وضواه طبيب، يا هم الربيب. هو كاش يقصني. الراديو. يا ما كان يا. ما كاش، اسكت عليا انتيا. واحد زوج ياكل زوج. ما ناكلش سداني، ناكل انا. ناكلو هو ناكلو. وحنا جينا زيار وقاصدين الدوار وحل الباب ندخلو. بان ندخلو هذا. ما الطفلة اللي خطبها مشات مع الجيران ياك. ايه مشات مع الجيران، ماش كيعرفها كانوا كاين حمران، هي ما كانش. هذه طابله. غصبنك يا الراديو. إيه، خسرت عليه بزاف، خسرت عليه بزاف. قال اسمع يا خويا حفيظ وشد راماتك بلا، وقتلوا لك خمسة جنود وزادوا لك بالعماله. قالوا لما بعثوا لي نمشي وعملت الرمبه على كرشي، سلموا لي على ما وكثروا لي على العرشي. خاطر ما هذا الجيش في الجبل كاين العبد اللي خابيت هو في النار ويحوس يتجوز. بلا شاف واحد المراة هكذا رجليها كيشوف معاك العين تشوف المخ. قلت له ولا نموت انا ما عندي والو، زيد نجيب المراة زيد نجيب. مالك راح لباباه قال له يا ولدي هذا وقت الحرب ماشي وقت الجواز، مالك لا نديك ونجندك معاه ونعطيك رشاشه منا ومنا. كي راح جاب المراة قالوا راحوا باعوا لفرنسا، قالوا شاف تاع الفلاكه ومتجوز هنا. راحوا سيركلاو الكازران دي بنين ياكلوا، اضربوا نضرب قتلوا له خمسة جنود وزادوا له بالعمالات هذوك. حنا بكري باش يعايروا الراجل بالغنى. قال له اسمع يا خويا حفيظ، اسمع يا خويا حفيظ، شد لا ما تقبلا، قتلوا لك خمسة جنود وزادوا لك بالعمالة بالعمالة. وكيف قالت لهم اسمع اسمع هذيك الطفلة، قالت لهم واش راهم يغنيو؟ قالت لهم اسمع كي قعدوا يغنيو هكذا. قال لها واش تحب درت غلط يلزمني نسكمو. قال لها لما بعثوا لي نمشي وعملت الرمبة على كرشي، سلموا لي على اليمة وكثروا لي على العرشي. يا لالا القطع اروح انا عندي فيك النفس. حكم لك الواد. هو يحكم حتى الشعب. عنده ما يدير بالواد هو. يحكم حتى الشعب. الدولة رايحة تحارب ضربوه بالفليطوكس. شو يدير بالواد هو؟ جاني المهبولة اما يا ما جاني المهبول. هيضم هيضم هيضم. ايوا شفتها. جاني المهبول كي تنخمم. عندي فيك نفس كيما تحب الروح ديالي. نوض. باسم الإحرار الخمسة وردوا الطار يا فرنسا، الموت وحدة الروح وحدة الدافلة. لا نفس ديكوفي. لعبوها طبلة. واه الدولة راهي مسلحة. لا. هيضمها. هاي الضمة بالك شفتها الضمة. بالك الريش كيسر دوك سكون دير هذاك صغير، هذاك صغير باش تعرف الضمة تورا. هاي الضمة. هذاك فيها كره. لا هاي الضمة، هاي الضمة، هاي الضمة. ايه هذوك هما إيه. هذوك هما الصغار. إيه، تاعي هادو هما زوج. خلي مالك روح. هو زوج. هو دوك روح نديك فيه نفس زوج هادي وهادي. روح ديب. سكت علينا. يا عب الكادر وما تسمح لي في الكرطوسة، وما تسمح لي في الكرطوسة، وما تسمح لي في الكرطوسة. يا تغلط نغلبك. قال له والله هاي الضمة، هاي الضمة. شفتها والله ما نسمح لك وفي الكرطوسة غير لا تعطيني بنتك. قال له بنتي عراء وعرجة وعظمة وركيك وفاني. قال له نديها كل جوز كل كل بالاخر كل هاي الضمة. ولا هو. خلاص، إيه. ايه تاكل. نشوف هكذا. ايه تاكل انت من الشعب ولا ايه عينك. تمسخرش بينا يلعبوا فيها الناس. كي تهرب هكذا انا كي انا عرفش طابله طابله. العربي كيستدخلوا يدير القرون. ايوا ماك والو اليوم، ماك تلعب والو اليوم، انا نلعب وحدي. إيه، بصح باش ما سكرهنيش. واحد ديم. روح. واحد ديم.